السلام عليكم، معكم اليوم راح اعلمكم على قوانين المترو. مثل ما تشوفون واحد يضرب علينا انا وصاحبي، واول شغله سواها وقعوا صاحبي knock وفنشوه. okay، واحد قدامي. مدمج والله مدمج. وش له مدمج؟ نعم مدمج، شوفوا. شوفوا شلون حرقني. احترقت. okay، واحد قدامك، اطلع لي قدام واضرب عليه. بس المشكلة طلعوا اثنين، aim ك عليه واضرب. سويت حركة جماعة 120 frame وصاحبك وقع knock، شنو تسوي؟ تفنش صاحبه. وصاحبي اذا مات عود ناخذ ثاره. والحمد لله اخذنا ثاره. okay، واحد قدامي ثاني. على المباشر مش عليك السيف ولا وجلو. ولا تنسون تلعبوا المترو لان بيه مواجهات كلش حلوة.